السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلونكم بنات؟ طبعا اليوم حبيت اقدم لكم برنامج جميل جدا وهو لايت فيسبوك. هذا البرنامج اللي راح يغنيكم عن استخدام الفيسبوك الاصلي. طبعا هذه للفئة اللي تمتلكون اجهزة ضعيفة او متوسطة، واللي يعانون من توقف الفيسبوك فجأة او الخروج كذلك فجأة. هذا الفيسبوك او هذا البرنامج خفيف جدا وحجمه قليل. كذلك ما يحتاج الى مازنجر، يعني هو فيسبوك وهو مازنجر. والشغلة او الميزة اللي حلوة اللي بيه يدعم الاتصال الصوتي والاتصال عبر الفيديو. التصفح بي جدا جميل وكأنما تتصفح الفيسبوك العادي، ببعض الميزات اللي ما متتوفر بالفيسبوك الأصلي، وكذلك يفتقر للميزات اللي تتوفر بالفيسبوك الأصلي. لكن مثل ما جاي تشوفون انه لايت فيسبوك، يعني نسخة مخففة من الفيسبوك الأصلي، لكن بمميزات جدا جميلة. الشيء اللي ما حبيته بيه انه يدعم اللغة الانجليزية فقط، يعني انت تتصفح الفيسبوك باللغة العربية عادي بصورة طبيعية، لكن ايقونته او اعداداته باللغة الانجليزية. راح اخلي لكم طبعا مالته رابط الفيديو اسفل الفيديو بالوصف ان شاء الله. نجي نفتح البرنامج. طبعا واجهة البرنامج مثل ما جاي تشوفون، هذه واجهة البرنامج. يعني تقريبا في الفيسبوك الاصلي مثل ما جاي تشوفون، هذه يعني هذا التصفح مالته. يعني ما راح تلاحظ انه اكو فرق بينه وبين الفيسبوك الاصلي. طيب عندك هذه هنا الرسائل، وكذلك هنا الاشعارات، وهذه هنا عندك 3 نقاط مزيد من الخيارات. عندك هنا الضبط سيتنج، يعني هي هاي المسائل اللي اقول لكم عليها. هذه كذلك هنا عندي انا حسابي مسجل به بحسابي الثاني. عندك هنا هاي اخر الاخبار، كذلك هنا همين الاصدقاء، همين اخبار الاصدقاء. هاي هنا المازنجر، هنا الدردشة، هنا الصور، هنا الاشعارات، وهذه فريند الاصدقاء، وهذا هنا التاريخ، وهنا الجروبات، وهنا البيج. يعني هذه مقسمة بصورة جدا جميلة، ويعني ما راح تلاقي اي صعوبة به. كذلك هاي حفظ الروابط اللي تحفظها من الفيسبوك. وكذلك هنا فيسبوك سيتنج، يعني اعدادات الفيسبوك مباشرة، يعني لا تروح على اعدادات فيسبوك وضبط وذني، لا مباشرة يوديك الى اعدادات الفيسبوك. يعني نسخة جدا جميلة وخفيفة، ما راح تسوي لاج على الجهاز او تسوي حمل زايد على الجهاز مثل الفيسبوك الاصلي. كذلك عندك هنا سيتنج الضبط الخاص بهذا البرنامج، سواء تدخل عن طريق هذه من سيتنج، او عن طريق هذه من هنا 3 نقاط. تضغط على السيتنج. بعد ذلك عندك الاول خيار الوضع الليلي، يعني من تضغط هاي تفعلها راح يصير هذا كله اسود باللون الاسود. هذا على سبيل المثال عندك هسه هاي كله راح يصير باللون الاسود، تتصفح بصورة طبيعية، لكن يكون باللون الاسود. هذا بما يعرف بالوضع الليلي. كذلك عندك هذه الخيارات مثل ما جاي تشوفونها مفعلة. انتبهوا على هذه هذا الخيار، هذا راح تلاحظون انه مختارين اول شيء المازنجر. هذا شنو الفائدة؟ هذا يقول لك اول ما تفتح الفيسبوك راح تفتح رأسة على الشيء اللي راح تعينه، سواء المازنجر او العام او الاشعارات او البروفايل الخاص بك. انت فعل هذه المسألة، هذه نيوز فريد، هذا العام. كذلك عندك هنا الخط الخاص بالبرنامج، يعني كبر الخط الخاص بالبرنامج، خليه على هذه
المعتدل. كذلك عندك هنا هواي اشياء تقدر انه تطلع عليها وتتعرف عليها او تترجمها، يعني انت وبعد ومجالك الخاص بك. كذلك عندك هنا الاشعارات. هاي هنا عندك هذا الاهتزاز، الفلاش، مازنجر، همين الاشعارات المازنجر، هاي نغمة الرنين. يعني شغلات بسيطة جدا وراح تستفادون من يمه جدا. اللي هنا طبعا ينتهي هذا شرحنا، وان شاء الله استفاديتوا من هذا الشرح. طبعا بالاخير لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة اذا كنتم ما مشتركين، وفي امان الله.